بداية أهلا وسهلا بكم بمسفات العبريين. جو بيكمل مع اللبس العماني. أول نواة لنزل تراثي في عمان كان هنا في هذه القرية، وهي عبارة عن قلعة حصينة من 6 أبواب. هاي مروحة الطيبين. قرية فريدة من نوعها، ما بتشبه أي مكان ثاني بسلطنة عمان. أطلق عليها لقب جراند كانيون عمان بسبب مكانها الواقع بين الجبال. إن شئت تنظر بهجة الجنات عرج هديت لبلدة المسفات. كل هذه المقومات تم عليها الاشتغال من قبل أبناء البلدة بأنفسهم. كل هذه المقومات توجت لأن تختار بلدة مسفات العبريين لتكون أحد أفضل القرى السياحية العالمية لعام 2021، وهذا من قبل منظمة السياحة العالمية. وانت ماشي بهالقرية بتحس حالك بمتحف مفتوح، لأنه سكانها حافظوا على جميع البيوت القديمة اللي فيها ورمموها، فبمجرد انك مشيت بين هالبيوت لا شعوريا راح تبتعد عن صخب الحياة وتعيش بالماضي الجميل. خليكم معنا تنشوف سوا مسفات العبريين. طبعا هاي الدخلة أكثر إشي بحبه أنا في مسفات العبريين. بتفوت هيك درج بين الصخر بفوتك على القرية. شوف قديش زمان كانت محصن المنطقة. طبعا مسفات العبريين تعتبر من القرى القديمة في المنطقة، أو من أقدم القرى اللي استوطنها الإنسان في السابق، وفي شواهد وفي آثار تدل على أن البشر أو الناس استوطنوا هذه القرية أكثر من فترة ما قبل الإسلام. نمط البناء أو النمط المعماري هنا في القرية هذا يعتبر شيء مميز وشيء فريد. استخدموا الحجارة والطين أو ما يسمى بالصاروج العماني. الصاروج هو عبارة عن تربة محروقة تحرق مع جذوع النخيل. طبعا من الاشياء المميزه في القريه الفلج، وتوزيع الفلج وتقسيم الفلج، تقسيم حصص الفلج الى الاهالي. طبعا هذا فلج عيني، وهي عباره عن ماء عين، نبع عين طبيعي فعل الضغط يطلع الماء. الاهالي عملوا قنوات، القناه الرئيسيه تمر على مستوى مرتفع، وفي قنوات فرعيه تنزل الى المدرجات، الى اسفل المدرجات. ولكن تتخيل كل جزء اخضر او كل مسطح زراعي هناك قناه للماء تصل الى هذا المكان. طبعا توزيع هذه الحصص حسب عدد السكان او حسب الاسر الموجوده اللي تملك هذه الحصص، وحسب المساحات الزراعيه الموجوده. لكل اسره تمتلك حصه معينه او عدد معين من عدد ساعات معينه من هذا الماء. اسره كبيره عندها مثلا مساحه زراعيه كبيره تكون عندها عدد ساعات اكبر، من 5 ساعات 6 ساعات 8 ساعات اكثر واقل. واذا خليت 5 ساعات في هذا الاسبوع في الصباح، الاسبوع القادم بتجيك بالليل. لو انا خليت الحصه مال اليوم، الشخص اللي يقطع عني الماء هو الشخص اللي ياتي بعدي، يعني موثق حتى بالدقيقه. الحين بداوا الشباب بتوثيق هذه الحصص على اساس لا تختلط يعني مع الميراث ومع البيع والشراء. هذا هو بيت المسفال للمقتنيات التراثية. أهلا وسهلا بكم في بيت المسفال للمقتنيات التراثية.
طبعا هذا بيت اجدادي. ايوه. احنا بيت أجدادك. نعم بيت أيوة. اجدادي. احنا رجعنا واشتريناه من الورثه وعملناه على شكل ملحف. هذا بعض القطع يعني اضافه الى غرفه الادوات الزراعيه سابقا، سواء هذا النزل أيوة. المحلي للمنجول للماء هذا مع النعوره. ايوه. وهنا في صوره لحلاق كان يطلع البلده مره واحده في الشهر، صوره سنه 1979 يجي على المسفاه على هنا. المسفى. ايضا هنا في صوره عن بعض الاباء والاجداد اللي عاشوا في البلده. ما شاء الله. وهذا صوره لاول فيديو يتم تصويره عن المسفى. هذول بيقربوا لك. هذا اخوي، هذا اللي بالنص اخوك. وهذا ابناء عمي. ندخل الحين الى غرفه المعيشه. غرفه المعيشه. يا سلام. هذا غرفه جدي، وهنا عندنا آلة غزل الصوف سابقا، لحد الحين في ناس شغاله عليها. هي نفس الآلة القديمة. نفس الآلة القديمه. ايوه. في عندنا أسر تشارك في المعارض سواء داخل السلطنة أو برا السلطنة، مستمرة على هذه اللي تسمى محليا صناعة السياح نفس هذه. أيضا هنا عندنا صورة ولي عهد بريطانيا لما زار تشارلز. هذا تشارلز نعم. الصورة هذه في 2016 كثاني زيارة. هو بحب المسفاه. نعم. أول زيارة كانت 1986 مع ديانا، أيام ما كانت فترة شهر العسل. اخذ الاميره ديانا شهر عسل على مسفاه العبرين. تخيل الاميره ديانا اللي هي كانت اميره ويلز. نعم. اذا هو في شهر العسل معناته يجي من الهنيمون تاعها كان. هذا الخنجر. هذا الخنجر العماني. هذا الاصيل هذا. نعم. وطبعا عندنا انواع عديده من الخناجر العمانيه. هذا خنجر صعيدي صعيدي الى العائله المالكه طبعا في السلطنه. احنا نلبس الخنجر العماني او النزواني يسمى. ايوه. اللي مصنوع بنزوه. أيوة. طبعا الخنجر من الفضه، وايام زمان كان يلبس باستمرار، الحين يلبس في اكثر مناسبات. أيوة. بس ايش اللي بيميز الخنجر الصعيدي عن غيره من الخناجر؟ ايش بيميزه عن غيره من الخناجر؟ النقوش اللي برا هاي فضه. أيوة. هذه العمله اللي كانت تستخدم سابقا بعمان. هذا القرش طبعا. هذا قرش؟ نعم القرش الفرنسي. يا الله كبير. هذا استخدم في عمان 200 سنه. قبل 200 سنه ولا لمده 200 لا سنه؟ لمده 200 سنه، وانتهى استخدامه في 1969 بعد صعود الرياض السعيد. هنا عندنا كتف الجمل اللي كانوا يتعلموا فيه القران، يدرسوا القران. كتف الجمل عاملينه زي الكتاب، بس طلع ما احلى خط اللي كاتبه. مؤرخ طبعا، هو ما انتسح لحد الحين من 53 سنه. هاي ايش البندقيه؟ هذا تسمى شرفه. هاي الشرفه. شوف هذا سرير الاطفال، طبعا ايام زمان يعلق. ايوه. عن الحشرات. هذا طبعا الملابس النسائيه التقليديه. طبعا لازم بس تفوت على المسفاه، بس تفوت خاصه عند عبد الرحيم العبري، الجو بيكمل مع اللبس العماني. خنجر كمان. بس حس حالي عماني تقليد كمان. هاي تاعت الرزحه. صراحه ما تضيع حالك هاي الخبره، كونك انت من برا عمان اذا جاي على المسفاه ضروري تجرب كيف كانوا يلبسوا اللبس التقليدي. انا صراحه كنت شوي يعني مستغرب الموضوع، بس لما لبسته كثير مريح صراحه وحلو هيك، بتحس هيك هيبه والله جد. هذه غرفه والدي رحمه الله عليه. هذه صورته من نفس الفيديو اللي صور عن المسفى سنه 81. واضح التاريخ هنا. طبعا اول فيديو صور عن المسفى. بعض الاسر البريطانيه او الاوروبيه بشكل عام جاءت في الثمانينات، بدايه الثمانينات، ورجعت خلال 3 سنوات الاخيره، ولما شافونا نجمع صور وكذا اعطونا بعض الصور. هاي الصوره لهم بس اجوا في الثمانينات. وهذه كتابات تاريخيه عند عين الماء لعمليه صيانه الفلج اللي عندنا، عمرها 353 سنه. انت محتفظ بكل شيء بخص الوالد واشياء انت ضفتها، بس ايش سبب انك حاطط هاي الاشياء مثلا زي الروادي اللي فوق هاي؟ انا شايف اشياء كثير قديمه كمان غير الكاميرات. نعم هذا له ذكرى جميله جدا يعني. ثاني واحد هذا نعم. ايوه. هذا عمي اشترى من السعوديه 1970. 1970. ايوه نعم. ورجع لما سمع عن صاحب الجلاله السلطان قابوس الله يرحمه تولى الحكم في عمان، رجع مع الرجل. هاي غرفة المقتنيات الزراعية. شوف زمان كيف كانوا يزرعوا وشو كانوا يستخدموا للزراعة. عاد هذه بعض القطع اللي كانت تستخدم سابقا يعني في الزراعة. الرؤوس والسكاكين هذا كله قديم هذا. والله يا عبد الرحيم انك انت يعني صراحة ابدعت في المتحف. يعني اللي بفوت هون خلص فيش داعي يشوف دوكيومنتري عن مسفات العبرين، خلص بيشوفها واقعيا يعني. قديش قعدت لما لميت هالكوليكشن العظيم؟ 3 سنوات. 3 سنوات وانت تلم اغراض. نعم. كله على حسابك الشخصي. نعم.
هذا المحراث اللي كان يركب على الثور ويحرث الارض فيه. نعم. هذا اللي يفوت في الارض. نعم. وهذا جذع النخله يستخدم لتربيه خلايا العسل سابقا. الطريقه الجديده هذه طبعا، والطريقه القديمه هذه جذع النخل. يعني انتم كنتوا تفضوا النخله من جوا وتربوا فيها العسل. اي نعم. اي تربوا فيها النحل عشان يطلع عسل. طب هاي الطريقه لساتها مستخدمه ولا؟ نعم مستخدم. طبعا هذا المطبخ اللي كانوا يستخدموه زمان زي ما هو المطبخ ما تغير، نفس الادوات اللي كانوا يشتغلوا فيها زمان، ما في اشي. يعني اكيد هو حط عبد الرحيم الله يعطيه العافيه حط الدلال والاشياء القديمه اللي كانت اصلا موجوده في البيت. الدله الكبيره هذه تسمى دله الشيخ بالمناسبات، وهذه الدله النزوانيه. طبعا الدله النزوانيه اجمل الدلال العمانيه. اجمل الدلال العمانيه. الدله النزوانيه هذه وهذه الاواني الخشبيه اللي كانت تستخدم للاكل سابقا. وهذا ايضا الاواني الفخاريه. اما هذا لشرب اللبن. هون كانوا يطبخوا زمان، هذا الغاز تاعهم هاي لساتهم حاطين هون، يعني عامل زي محاكاة انه كيف كانوا يطبخوا يحطوا الحطب. وهون هاي الماكينة كانوا يطحنوا القهوة فيها مانيوال. هيك احنا على سطح المتحف تاع عبد الرحيم العبري. احلى اطلالة لمسفات العبري. هنا عندنا قلعه بنيت قبل الاسلام اسمها روغان. روغان. هي نعم. هاي اللي فوقها اثار. هي نعم، يعني اكثر من 1500 سنه. طبعا هذه ابراج النجوم. ابراج النجوم نعم. نعم هذا تستخدم الوقت. طبعا عندنا هنا نظام مائي في سقي الاشجار، ولكن ايام زمان ما في ساعات، فكان يستخدم الظل في الفتره الصباحيه طبعا. ويستخدم النجوم في الفتره المسائيه لمعرفه الوقت. ما يلقط النخله الا بعد ظهور نجم معين. نعم. شو السبب؟ يعرف ان هذه النخله يعني تبدا ثمارها في عند ظهور النجم الفلاني. هذا دليل انه هون بالسلطنه زي ما تفضل عبد الرحيم العبري انه فعليا الاجداد كانوا ضليعين في علم الفلك، ما كانوا يبنوا هيك وما كانوا منجمين، لا كانوا علماء بالفلك وكانوا يعرفوا شو بيسووا. طبعا هون وانت قاعد على سطح المتحف تاع عبد الرحيم العبري في هون مقابله مباشره اللي هو نزل المسفاه الضيافه، هو زي فندق. يعني انت ما في داعي تيجي على المسفاه وتضرب مشوار ساعتين تقريبا من مسقط، ساعتين وربع وترجع على مسقط، لا وعندك هون اوتيل، بس اوتيل على المزاج، يعني على الطراز القديم، بتحس حالك يعني صرت معهم ومنهم وفيهم ابن البلد. وانت واقف على بيت المسفاه المقتنيات التراثيه قبالك مباشره في غرفه اسمها غرفه التين. غرفه التينه. غرفه التينه هاي الغرفه مش عارف اذا بتبين معكم من هون. هاي الغرفه معموله عباره عن غرفه وحمام، يعني 9 شخص او شخصين في حد اقصى في نص الجبل. يعني انت بتكون قاعد منعزل عن كل الناس. أول نواة لنزل تراثي في عمان كان هنا في هذه القرية. ارتأى بعض الشباب في القرية إلى تحويل واستغلال هذه البيوت القديمة، إن هذا أرث لآباء وأجداد، فيها مقومات كثيرة، فيها فرص كثيرة ممكن تشتغل عليها، فصار الاشتغال على تحويل بعض هذه البيوت إلى نزل للإيواء في البداية. هذا الكلام كان في حدود 2008-2009. في صميم عمل تراثي تقليدي يحاكي حياة القرية العمانية، ولذلك احنا نهجنا هذا النهج بحيث انه يكون منتج نقدمه مختلف عن المدن. السائح لما يجي الى عمان اذا حاب يجرب حياة القرية العمانية وحاب يستفيد من الطبيعة الجميلة الموجودة معنا يأتي إلى جمال عمان باختلافها، جبل أخضر، جبل شمس، أينما كان يعني. لكن اللي يميز قريتنا إن هي تعتبر أحد أقدم القرى العمانية، واللي تتيح للزائر أكثر من نشاط يمارسه. وتميزت عن باقي المقاصد السياحية في عمان ببقاء السائح لليلة، ليلتين، 3، 4 بحكم الاكتيفيتي خصوصا الموجودة. ايوه. بالنسبة لنا احنا كقرية تعد واحدة من أقدم القرى العمانية. احنا مع انتقال الأهالي قبل 35 سنة إلى القرية الجديدة وجدنا أن البيوت بدأت تتساقط، وخفنا على أساس أن هذا التاريخ وهذا الجهد العظيم اللي قاموا به يختفي مع مرور الأيام. فابتدأنا بعملنا السياحي اللي يعني يتميز بأنه هو تراثي تقليدي من خلال ترميم البيوت وتشغيلها كنزل. وانتقلنا للمرحلة الأخرى، للخيارات الأخرى اللي هي صارت المقاهي والمتحف. فضلا عن ذلك الآن في إطار العمل وفي إطار مشروع المتحف جالسين نوثق تاريخ البلد في قالب كتاب. بالنسبة للمكان اللي فيه احنا هذا نزل مسفاه الضيافة، هذا يعد من بين أكبر بيوت القرية، كان 14 غرفة والآن صار 9 غرف مع دورات مياه.
القرية الحين تستقطب يعني ما يقارب أكثر من 600 إلى 700 شخص في اليوم. فهؤلاء الناس محتاجين لخدمات مواقف دورات مياه وخدمات أخرى. هذه الخدمات مفروض أن الجهات الرسمية هي اللي تعملها. المواطن أو أصحاب المشاريع هنا من الصعب أن يوفروا كل هذه الأشياء. فنتمنى من الجهات الحكومية يعني توفر هذه الخدمات كونها، لأن أصبحت هذه القرية يعني مقصد للكثير من السواح سواء من داخل أو من خارجها. فمن الصعب أو من العيب خلينا نقول إنه يجي سائح وما يحصل موقف لسيارته، أو يحصل مثلا الازدحام، أو يحصل نقص في الخدمة. فإحنا على أساس نكمل بعض، إحنا اللي علينا أديناه. فالحين نتمنى من الجهات أن تكمل النواقص أو البنى التحتية اللي محتاجة القرية بشكل عام. في النهاية اللي وصل معنا لهذه المرحلة من الفيديو كالعادة لا ينسى يعمل لنا لايك وشير وسبسكرايب، يشترك بالقناة، لأنه في ضايل كتير بعمان قرى ما زرناها حابين نزورها كمان ونسلط الضوء عليها. ننصحكم بزيارة هذه القرية الجميلة، وزي ما حكينا هي ما بتبعد كتير عن مسقط، 2 وربع بالسيارة العادية بتوصل، ما في داعي للسيارة 4 ويل حتى. كالعادة بنشوفكم بفيديو جديد بمكان بعيد بسلطنة عمان، استنونا.